احنا حكينا فخمة بس مش لهاي الدرجة. بدنا اي نوع معكرونة بس اهم اشي تكون نوعيته نظيفة. بننزلهم بالطنجرة، بنحط عليهم مية بتغلي وعليهم شوية زيت نباتي، بنقلبهم تقليبة خفيفة، نشغل عليهم الغاز 10 دقائق وبنطفي عليهم. وهسه بدنا نسوي طبقة الدجاج. بدنا زيت نباتي، بدنا بصل مفروم ناعم، نقلب البصلات لما يدبلوا. وبعد ما دبلوا البصلات بدنا سفاين دجاج منظف ومقطع مربعات، نقلبهم مع البصل، بنحط عليهم البهارات. بدنا فلفل اسود، بابريكا مدخنه، البهارات السبعه، وبودرة الدجاج، وشوية ملح، بنقلبهم. وبعد ما استوت بنضيف عليها معلقتين رب البندورة، نقلبهم. وبعد دقيقتين بنطفي عليها. وهسه بدنا نسوي صوص البشاميل. بدنا كستين مي، عليهم 4 معالق حليب، و4 معالق طحين، ومعلقة نشا، ونص مكعب زبدة، ورشة ملح. نشغل عليهم الغاز وبنقلبهم كثير كويس، ولما تغلي ويكتف القوام نطفي عليها. وهسه بنجيب صينية الفرن، بندير المعكرونة بعد ما صفيناها من المي بهذا الشكل. بنحط عليها خلطة الدجاج اللي سويناها. يا سلام، لا تخلوش ولا نتفه فيها. ونقلبهم. هيك بنكون خلصنا طبقة المعكرونة. وهسه بدنا نحط على الوجه البشاميل. بسم الله. نوزعه كثير كويس، وبنحط على الوجه جبنة موزاريلا. وهسه على الفرن بنحمرها من فوق. بعديها راح ناكل أذكى معكرونة بالبشاميل بالعالم. احنا حكينا فخمة بس مش لهاي الدرجة. يا سلام، فخامة بمعنى الكلمة. هسه صار وقت الذواق. شهي. نقول بسم الله. فعلا أذكى معكرونة بالبشاميل بالعالم.